سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى هذا الفيديو ان شاء الله يلقاكم فانتم في احسن حال. اليوم ان شاء الله غادي نديرو شوية ديال الكروس. عرفتي الشتا عندنا خدامه، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يعطيها لنا على قد النفع. ايوا قلنا نديرو شي حاجة الكاسكروت، جالسين في الدار، نوضو نتحركوا شوية. هاد الكروس انا اللي كندير هاد الطريقة هي اللي معتمداها وكيجيو زوينين، واخا كيبقاو باليومين وثلاث ايام كيبقاو غزالين. une fois كنسخنهم هكذا شوية ترجعوا بحال اللي يلاه مصوباهم. عندي هنايا كنحط واحد 4 ديال البيضات، بطبيعة الحال تيكونوا بدرجة الحرارة ديال المطبخ، وحده كنخليها باش غادي ندهن بها في الاخر. عندي vanille و sachet ديال الخماره ديال الحلوة. انا غادي ندير شوية la quantité شوية كبيرة، الكيس ديال الخماره راه من فئة 15 غرام. وغادي ندير sachet ديال الخماره فورية وكاس ديال الماء وكاس ما عامرش ديال الزيت، وغادي ندير واحد جوج كيسان ديال الطحين تقريبا هكذايا، هي باش هذا نخمر هذيك الخميره، ورش قريصه ديال الملح وواحد كاس ديال السكر، والحلاوه على حسب كل واحد والحلاوه اللي كيبغي. كار محمد لا خايفة. صلي وعلى محمد، صلي وعلى لمذكر محمد لا خير فيه، ولا خير فيه يا للا، لا خير فيه يوم ازحام والنيران يشفع فيه. صلي وعلى محمد، صلي وعلى. صافي هنايا تجمعت ليا العجينة، وصلت لداك القوام اللي انا بغيت. غادي نضيف لها واحد 2 معالق كبار ديال الزبدة، وغادي نعجنها مزيان، ندخل فيها داك الزبدة وغنغطيها ونخليها حتى لو كان تخمر على راحتها، ومن بعد نقرصهم ونعاود نغطيهم ونخليهم حتى لو كان يخمر. وصافي ومن بعد نكون انايا دخلت هذا، سخنت الفران، غادي غير هي فاش ندير ملي كندخلهم الفران كنحط واحد بحال شي une boule هكذايا فيها الماء سخون، وكنحطها تحت من الصينية اللي انا اللي حاطه فيها الكرص كيتخبزوا باش تيبقاو طريين. صلي وسلم عليه سيدنا محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم عليه سيدنا محمد عليه السلام. وبسم الله لعنوا الشيطان، الشيطان لعنه واخزواه. اللهم صل وسلم عليه سيدنا محمد عليه السلام. ضرب الطبال خرجوا الهدية، قولون يما ترضي عليا. اللهم صل وسلم عليه سيدنا محمد عليه السلام. يا دار للا يا دار البنات، البارح عمرا واليوم خوات. اللهم صل وسلم عليه سيدنا محمد عليه السلام. جيبوا الحنة جيبوها لي، نحني العروسة ونمشي في حالي. اللهم صل وسلم عليه سيدنا محمد عليه السلام. قدك مليح للحنة يا لالا، خاتم جديد لازمنا، خاتم جديد.